ايش قاعد تسوين؟ دا اسوي مال رمضان. اليوم نريد نكمل وياكم، راح اراويكم الرمضانيات اللي راح يصيرن هنا على القنفات. هسه راح تشوفون كل الترتيبات. راح يصير عندنا مده اول ما نطب البيت. بعد شلون؟ يعني انت ما تخلينا نشتغل اي يومين؟ شلون وياك انت، ها؟ ها، شلون وياك انت؟ يلا جيب. شلون وياك انت؟ جيب. ها. يا الله. والله راسي يابس عليه من على امه، اكيد اطلع. خلينا نكمل. كم شو نكمل احنا؟ يوم نكمل. يلا نسوي احنا خلصنا، خلص كافي. طفي كافرة. okay. كافرة. كافر شنو؟ هلا، شلونكم يا حلوين؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله شلونكم بخير يا ربي. رمضان زينا الكوشات يا جماعة، هسه راح نزين الكوشات كلها، راح اراويكم اياها. اليوم الفيديو عبارة عن تجهيزات رمضانيات اللي ما تخلص اكيد، يعني رمضان هواي. اي رمضان كم صلنا على النبي، بعدنا بسم الله. تريد تهرب اهرب. انا اصلا بس 10 ايام مسافر، حتى يصير 20 يوم سفر. اليوم ان شاء الله الفيديو احنا راح نروح نجهز رمضان، راح نشتري الاشياء اللي احنا مو جهاز محتاجينها رمضان، برمضان. ما تبقى من تجهيزات رمضان. اي صح، احنا اشترينا اللحم. كم شغلات وايد اشتريناها. انا ايش سويت البارحة؟ طبعا البارحة 2 بالليل رفل تسوي كبه وخبصتني خبص يا جماعه، موتتني. تصفيق. موتتني. تصفيق. كبه وشنو بعد؟ كبه وبورك. والكبه شنو؟ شنو كبه شنو؟ كبه شنو؟ كبه تمه غير؟ إي، كبه حلب. كبه حلب. والله يا تحياتنا جماعة. للحلب اللي يتابعونا. والله يا جماعة سويت كبه اول مرة تنجح هيك بحياتي صراحة، كلش فعلا. طيبة. يعني كلش كانت طيبة. ما انا اول مرة انجح بهاي الكبه صراحة. رفل سوت كبه، سكتوا خلوها، الحشوه ترستها بهارات. لا والكبايه هيك مايعه مايعه، يعني مو تتفلش، بس حطها بالطاوله تتفلش. انت شو تريد لك؟ هم يريد لك، شوفوا خليك لك امي. لكم القناة اذا ما مشتركين، والحمد لله طبينا برمضان واحنا من 100,000 4 بعد 4 800. يلا يا جماعة بقى 200,000 بس على المليون. فرحوني يا اخواني، نخلي الدرع هنا، الله يخليكم نخلي المليون هنا. اذا وصل درع المليون راح تصير اكو مفاجاة وراها. فعلا فعلا، يعني احنا محضرينكم أكو مفاجاة مليون. كلش كبيرة يعني. كلش راح تحبوها. كلش راح تحبوها. شنو تتوقعون مفاجاة اذا وصلنا مليون؟ نزلوا نكتبوا بالتعليقات، اللي راح يجاوب صح راح نعطي لك على التعليق. موسيقى رمضان العراقية. هسه خلصنا هاي الكوشات، يلا تعالوا نخليها باعتبار هذا الركن الرمضاني ورانا، راح نخليها هنا. wow ولد نفس اللون. كلش حلو صاير هينا الله، بس شوفوا الدله شلون حلوة والتمر. هاي هنا. على مود فوق الفانوس مال رمضان. يا جماعة الخير هاي وين راح نخليها؟ طبعا ما يعجبكم تخلوها على الميز، تخلوها على سامع. خلينا نفرش هنا هنا، ايهم راح يصعد يخربها بس بعد. طبعا يعني هاي بس شوفوها على السريع. بس شوفوها على السريع. شوفوها على السريع، شوفوها حلوة ولا مو حلوة قبل لا شوفوا الوجوه. شوف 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 با با با. يا الله صعد. لا يما لا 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 بدعت امك، لا اي عافية اسمعي. احنا راح نخليها وين؟ المفروض احنا نخليها بالهول، بس تدرون احنا الدنيا بعدها ثلج، قلنا راح نخليها هنا بدع الواحد من يجي، طبعا ما حد راح يجينا بس يجي يعني احنا راح يجي. كل الهلا اللي بيجينا طبعا. وينهم؟ خلي يجونا. خلي يا اخوان ما يخلينا. تي راح اجيب هنا احسن شيء حتى يجي بعد. اي صح اي. wow wow، موكيت حلو والله، موكيت حلو. اكيد كي لا ننسى ونقول رفوله سوت الكبه. ماعون، هذا ماعون، هذا الثاني وهاي الثالثة. والبورق وين البورق؟ البورق هنا جوا الفريزة مالتي، استخدم اكياس، يعني اكياس ما استخدم، يعني شوفوا هنا حاطه اللحم، هنا أنا مثلا الشوربات مال ايهومي. نروح وين رفوله؟ راح اروح لل market ونجهز ونجهز ما تبقى. اي صحيح. ما تبقى رفوله. هسه شنو راح نجهز؟ يلا وين الاكياس؟ شو ماكو؟ اكياس ماكو؟ ماكو اكياس. لقيتي اخذي اربعة. جيت. جيب لنا صمون، هذا مال العشاء اليوم. عادي هاي بعدنا ما تجهيزات. دني واحدة للغداء واحدة للعشاء. هسه بعد وقت الموز. هذا الموز العنوني اطيب لان ذاك كله قشر. برتقال رفوله. هسه نلقط برتقال، شوف البرتقالة الزينة شلون تعرفوها؟ ما اعرف. عصاير، هسه العصاير ما نعرف نشتري. باعوا اني اتمنى اشتري هذا، بس مهند يقول هذا دارسين ما طيب. باعوا هذا دارسين. يصير طعمه بيه حديه. شكو بيه، خلينا نجربه. تشربين يكون. يلا. هذا لو هذا ما شنو برأيك؟ لا هذاك فد مرة هذا حديه. فواكه. إيه. وياه. شوف دارسين وما ادري شنو بعد غراض هاي الاعشاب. راح اخذ هذا. خلص هذا مبين زبيب. يلا. لك مهند بسكت. لازم حلويات تخليها بسكت. راح اخذ هذا، يقول لك يعني مسوين عليه discount على اساس كذب، ماكو discount. اخذنا هذا مال الزيت، ليش؟ لانه الزيت مالتنا كلش كبير، فدا يوقع منا ومنا، فاخذنا هذا حتى نحط الزيت هنا. يلا. الروبه الشهيره. اكيد روبه لازم، هاي راح نموت عليها. بس هاي الروبه. طيب. هاي أطيب حلويات. اطيب حلويات هنا. لقفت قدام هذا الحراره. الصوص مو؟ كلش طيب. مال دجاج. يخبل هاي. ما شاء الله، الاسعار صايرة full نار full. الاسواق عندهم هنا، شوفوا يجهزون من رمضان، يعني كلش حلو هذا. شغلات حلويات، تمر، هاي التمر شوفوا. جماعة طبعا رجعنا، بس صار والله الشارع كله ايهم قلبه قلب، يعني قام يبكي بكي فظيع. قعدت انا راسا من ال market حتى ابقى جوا، بلكت ايهم يعني يبقى بالشارع ساكت، وهم ما سكت. فمع الاسف ما قدرنا نكمل كل المشتريات، بس خليت مهند يروح الغير market على مود يشتري التمن، التمر، كذا كم شغلات بعدنا ما مشتريها، ما قدرنا نصور. فرجعت اني وحدي وايهومي نيمته، بس الشيطان ظل هنا يقول لي رفل لازم تسوين مقلب مهندات. ما ادري ايش بيه وقران، بس انزل بالكاميرا اسوي مقلب مهند، اريد اسوي مقلب مهند، ما اقدر. يعني شو اسوي؟ قلت ما طول البيت هادي وبس انا وايهومي، ايهومي ينام وحطيته بمكانه بالقريوله مالته. يا ربي شو اسوي شو اسوي؟ اني راح اختل، okay راح يرجع البيت ما راح يلقاني. طبعا هو ما يقدر يدق علي لانه البيت اول ما رجعت له صار له قرن انترنت، والله العظيم ما عندنا، صار له فترة هيك يعني ينقطع، ونخابرهم نقول لهم شوي ويرجع. يعني الحالة نفس بالعراق يا جماعه، حتى الانترنت بالتركيا نفس الشيء. ايش راح يصير؟ من يرجع هو ما راح يلقاني، بس وين يلقاني؟ هسه راويلكم يا جماعة. أنا هنا راح أختل، تعرفون يعني هنا كل شيء ما راح يبين مستحيل. تعرفون ليش؟ لأن أنا حدخل هنا جوا وأنا مجربتها، يعني أبد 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 ما ينشاف أحد إذا دخل جوا هنا. فقرة إنه إذا واحد إجى من هنا هو ما راح يشوف already من هنا، يعني هذا عالي، الميز عالي كله، اول ما يدخل ما راح يشوف هاي هنا جوا الميز شكل. ليش؟ لان هذني مطبوقات. حبايبي اتصور مهند على جيه وانا لازم اختل جوا الميز، بس انا ما راح اختل هيجي، لا اني already محضرة شنو؟ عباتي. مقلب شلون ما كان، بس انا احسه راح يخترع مهند خراع اختي كذي. يا جماعة انا مو هيك راح اطلع، لا اوه وطواط، يما اختنقت يما. okay يا جماعة راح اختل جوا الميز، راح انتظر مهند. يلا let's go. رفل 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 وينك؟ رفل إيه هاي. رفل وين تبي الحمام؟ ايش فيها؟ وينش رفل؟ دخيلك. ايش خربتي؟ انت مخربطه ايش بيش؟ كافي كافي، صلي على النبي صلي على النبي صلي على النبي. انا راح اختل هنا مهند. قاعد اطلب ايش تخرب تخرب تخرب. انا خرعت اكثر والله. كافي كافي، سويت لي مقلب. كافي السخافة. لا تحكي علي، لا تحكي. اخري. لا لا تحكي علي، لا تحكي. شعري اكبر واحد يسوي ايش بيه مقلب، طبعا جاي من السوق تعبان. والله انا ما اخترعت، ايش بيك والله. لا مهند يا معود. يا يما مهند، يما قلبي، انا كم قلبي والله انا راح يصير بي شيء. قعدت انا معود. وخري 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 يلا. اسفه والله اسفه والله، هيك يعني قلت نسوي فد شو خطير. لا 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 الكاميرا خرب حظي. اخترعت شو، اسفه ما انقلب بسرعة صار والنبي اخترعت بسرعة قلبي. اخترع شيء وش طلع لها من الله؟ انا بدور على شي غرف ماكو. والله طبت اخترعت. المطبخ ماكو. والله اخترعت انا. والله العظيم شو فزيت حتى وقعت. الخبرة في تلفزيوناتها رفيل. تراوينا راوينا تراوينا. جيبي دار تمك. يلا عافية عافية وليدي عافية. يلا تعال تعال. والله خطيه ما اسوي شيء والله. يلا تعال، عافية. والله العظيم غرقتش بالمي. يلا لا اسم الله عليك. الهندي. زمردة مدري مزردة. جبت تمر. تمرات حلوات. حلو. عدس يا معدس. okay بعد راويني. الشغلات كلش حلوة بس تحلمين انطيك يعني. شنو؟ اعطيني اعطيني وخري. اعطيني اعطيني عليك الله. لا لا وين؟ اعطيني القرآن عليك. خلي يشوفون اول شيء هم. لا ما يخاف، اعطيني اياها. خلي يشوفون. يلا. يا اخوان هذا كله قمر دين. هذا حبابة الكبيرة. هاي شنو؟ نستلي. نستلة. هاي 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 مهند بدي احط مهند اعطيني يا. يما ايش هالطعم مع قمر الدين. ما شاء الله تونست بهذا المقلب الخفيف الطريف الجميل والله العيوني. مقلب تجهيزات دوختيني انت، يعني كش تخبطين وين المقالب؟ والله ما لقيت قبل شوي، والله العظيم من نلزم الكاميرا يا ما مثل شبيه يصير يكسر تسوي مقلب مانا.